صحيت يا الخوى، فإنني مستفنج والله غير مستفنج ومستطلع. قالك on guérit le mal par le mal. نعالج لو مال، الشر. كيفاش يقولوا لو مال؟ on guérit le mal par le mal. أنا مثلا في الجزائر نقولوها وعندي مسؤولية في الدين، مسؤول في الدين، الريسونسي كاع المساجد ديجا، ونواسي دي كوميسيون، وناس اللي يروحوا يبحثوا مسجد من مسجد، يدخلوا يشوفوا كاش خيوط، باسكو انا نشوفوا في لي فيديو ديال، نشوفوهم الحلقات اللي واسيهم عند الاخر اسمه علي بالحاج، وقال وثم قال. احنا شفناهم الخيوط، ما نهضروش على لي طابي وكاملهم، الحيوط كيفاش الشاش مكسر دي فوا نورمال يسمى تاع وهاد المؤمنين هادو راهم في الداخل واحد ما يشوف. دونك دي جون دي زونكيتور يروحوا يدخلوا في المساجد. نحط بيان سور ندوموندي نكون مسؤول. واش مسؤول؟ وزير مينيستر تاع والله غير شابه هادي. والله غير نواسي اسينيسمون، والله العظيم غير الدين الاسلامي يولي هكذا يشعل شعيل. معليش وانما هاد لا كوميسيون هادي تشوف المساجد ومن هنا ومن لهيه، وندوموندي بيدجي البريزيدون يكون ماشي هذا ما يعطيكش، هذا باسكو ما عنده حتى علاقه مع الدين، هذا يستعمل الدين. دونك نعاود نريطابي كاع المساجد، انتيريور اكستيريور، لي بروبليم الكتريك، لو بروبليم تاع الماء. المسجد كي تدخل تتنور، ما فيهاش تمسخير، بيت الله بأتم الكلمة. حاجة ما نواسيش فليكسينوسي رخام ولا لا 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 لا، بساطة ولكن وراه شنو شغل المنافقين هذوك السعودية هذوك الشعب راه ضايع، وانا راني في الرخام تاع طاليان دونك رينوفاسيون جلوبال من نجمة والهلال هذوك اللي الفوق حتى للساس، نيكل توتي بروبر. ونواسي فيجيل، كل جماعة كاين فيجيل هذا وشنو الدور تاعو؟ هو المسؤول على المسجد، هو اللي يفتح المسجد، هو اللي يغلقه، هو المسؤول على كل ما يحدث في المسجد. وفي الدخلة تاع الصلاة مثلا تاع الظهر ولا أي وقت من الصلاة، اللي يدخل المسجد نشوفو نعيرو من شعرو لرجليه، لازم يكون نيكل بروبر، الكول تاع قمجة نشوفو، حوايجو كيفاش راه لابس، صباطو ولا موسخ ولا مقطع ولا هادو كاع ما تجيش توسخ المسجد. ولا واحد عنده لا دياري يروح روح شوف قهوة، روح شوف روح جزيبان، روح هذا ما كاش. تخلص الصلاة مغلوق تو المون صور، كاش فيها هضرة كاع ما كاش. ما تحكي لي ما والو، ما عندك ما تواسي في المسجد. حبيت تقرا القرآن، تقرا القرآن وي تقدر تقرا القرآن، ولكن تقدر تقراه في منزلك.
المسجد للصلاة وللناس اللي تحترم نفسها وتحترم الناس الآخرين وتحترم دينها. لازم تجي بروبر، ماكش بروبر رنك ديريكت. ما كاش ما يا با دو نيغوسياسيون، ما كاش نضرب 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 والله غير نضرب. نقولوا نجيب له لا مطرك عند الباب. خلي تجيني انا معفون، انا تدخل لي انا في المسجد. الي فوالا سي كوم سا كي فو فير. هادو الاولين. ومن بعد في لي زادمينستراسيون، في زادمينستراسيون بالفوي انا والله غير بالفوي والله. هذيك تاع سازر ما بقى راحوا كامل، ما بقى حتى واحد سازر، ما بقى حتى واحد قاعد يبينا. الاخر قال لي هذاك اللي من قبل لا فيديو مازالها، قال لي 10 ميدي 14 16. وشنو هادو يخدموا 4 في النهار؟ ولا يخدموا واش يخدموا؟ هذه في لا بريزيدونس هذه هكذا. الوغ ما تروحش تهضر لي تقول لي في السوناطراك ولا في صنع الغاز ولا تحتم عليه. خدم انت، ماكش تخدم انت تو لا تيت سي لا مارشي. ولهذا قلت لكم لازمين ديمقراطيه وفوقها دو ديكتاتور باش يعسوا لا ديمقراطيه. هذيك الديكتاتور هذوك بالفوي في زوج عندهم الفوي هاي اللي شفت تخرج غير نيفك هكذايا بلا لا رحمه لا شفقه اضرب باسكو تاع الضرب. اون فوا الناس يفهموا سا ديبون، تو ديبون دي جون. دوك ولا حكمت الخط المستقيم لا بروميير اني نحيو اون ديكتاتور، نحيو وحده، نخليو لا دوزيام سكور. اون سي جامي بالك en lâchant, en donnant un tout petit peu de laisse, de mou, يقول لك فوالا سي بون يروح فاسي. خلي ديما هذيك الدوزيام ديكتاتور سكور توجور بالمطرق تخرج ضرب ربي. ومن بعد نشوف واحد 3 ans مينيموم 3 ans وانا بالمطرق. اللي يتعدى مطرق ديريكت اضرب التحرام اضرب ياه. اي باسكو تما وين كاين الشحم اي سي لابا كون بو با بليسي ولا بي صافي مال تاع درع هكذا سي كوم سا. ومن بعد ابري 3 ans الناس تكون فهمت 3 ans تتراباشي وتضربوا منا. الناس تولي عندها الريفلاكس هذاك تاع لا فو با جاي لا باسكو كنت نروح هنا كان المطرق يجيني هكذا. دونك هنايا يفو جو في با بيتيني ايسي باسكو لا سي با موا سي وهذاك دبر راسو. دونك جو في با باسكو سي جي في المطرق فوق الراس هكذا تتربى بلا قسامك. اي سي مالورو مي سي كوم سا. حنا ودرنا واحد شي با كومبيان دو با اون اريير والله العظيم غير واسينا جو نسي با كومبيان دو با اون اريير. يعني كي نشوف لا مونطاليتي هكذا بون يعني صافي 30 ans وانا في فرنسا 30 ans en France. دونك جي بيردو انا بقيت بلا مونطاليتي هذيك تاع كي قبل ما نجي تما بقاو لي لي ريفلكس هذوك الوغ سا شونجي سا توتالمون شونجي سا توتالمون. الانبياء كثروا لي بروفيت والصحابه معمره الور تاع علي بالحاج والله غير معمره والله غير. وعلاش يهضروا بزاف بالعلم؟ باسكو سي ان كومبلكس عندهم مركب نقص لان ما كاش العلم. وانا نقول لكم حاجه، انا لا سيونس انا شوي كونتر لا سيونس. ان سيونتيفيك سي كوا سافي سي اون في دو ميرد عنده ملي ينوض وهو يخدم باش بور ديكوفرير دي شوز. اون فيت سي ليغو ماشي بور لومانيتي سي لوي c'est lui qui a découvert ces trucs là. Non j'en ai rien à foutre des découvertes, j'en ai rien à péter. واش معيشة عنده un religieux ولا un éminent chercheur un savant مخ وشنو؟ il n'a pas même pas de vie de famille.
ما يشوفش ما با ولادو تالمون يلي ابسوربي بار لي تروفاي بار لا ريشيرش بار واش من حياة هادي سي كوا صافي هذا انا الترتوخه كيما تنفح ليها الترتوخه ان شاء الله يخليني ابريتي بات هنايا كون جوسكا ما مور ولكن اعيش ويا صاحبي اتفسح اشوف وشمشم ازهى ارقص وغني هذا المخ هذاك الصافون هذاك البروفيسور هذاك اللي يكتشف اشياء فريمون ديجا ما عايش سي لابلانيت تير بعد ممكن يحلم لي زاتوم ولي وهادي ماشي هادي سي كوا صافي il gagne beaucoup d'argent il va même pas les utiliser ما عندوش الطون il n'a pas le temps mais moi je veux vivre انا نحب نعيش انا نحب نعيش راني سور لابلانيت تير نحب نعيش نبروفيتي او ماكسيموم كي نموت هذيك سي ما في يا ربكم سي ما هذه حياتي أعمل فيها ما أشاء مجنب عليها وقتاش تفهموا أنا قلت لكم لا سير سوليسيون باش تفهموا نتوما القزول سون بيتي والله غير سون بيتي والله غير هذاك هاوش باش تفهموا بالقزول باسكو نتوما عبادين القوة ولن تريدون أن تتحدثون عن تاريخ الإسلام لأنه كله مشوه غير بعد وفاة الرسول أبقوا فيها طاق على منطاق والتاريخ يشهد على هذا دركاتي وزيدوا قلقوا قسامي نو با ريسبي aux gens vraiment بيو الناس اللي تحترم نفسها وتحترم دينها وتحترم الاخرين سي سا كي مو روتيان جيتكم سي سا والله العظيم غير جو ني با اونفي دو فير كاين بزاف الناس ما يستاهلوش يسمعوا الكلام اللي نقولوا لان كلام با يعني حابط وانما كاين شي ابريتي شي كاع جمعت سلالة علي بالحاج وهادو هاد لي زاطار دي مونطو هاد لي فريشتري اللي ما شاف والو من حياته من دنيته ويقول لك نعرف القرآن هو والله ما يسمر فيها اي فوالا كنت قال فوالا مو جو دي انا نهضر مي جو ني با بور دو بيرسون يا ربكم ماني خايف من حتى واحد كاسكو يا ميو كو خلينا بون فوالا دونك انا راني هدرت انا تكلمت وانتوما يا لي زابريتي يلي حاطين وتكلموا باسم الرسول وتكلموا باسم الدين وتكلموا باسم كدا فاني